بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة بنتكلم عن موضوع جديد، وهي الحلقة الأولى اللي بنتكلم فيها عن ازاي ابتدي. بمعنى أصح إن أنا لما اتكلمت في حلقة تانية هتلاقوا اللينك بتاعها موجود في الرابط تحت. عن المكونات الأساسية اللي لازم أحتاجها بالنسبة للإنتاج الصوتي أو بالنسبة للهوم استوديو. هلاقي نفسي محتاج مثلا لابتوب أو كمبيوتر بإمكانيات معينة. الإمكانيات دي برضو أنا ذكرتها قبل كده، وبرضو ممكن أقولها من تاني. بالنسبة الجهاز ممكن يكون عندي ويندوز نظام سيستم بتاعه، أو يكون ماك. طبعا الدنيا بتختلف ما بين الجهاز الويندوز وبين الجهاز الماك. الجهاز الويندوز بيحتاج مثلا برامج بصيغة معينة وبلاجز بصيغة معينة. جهاز الماك نفس الكلام. كل جهاز منهم بيختلف في في الأداء وفي الطبيعة بتاعته. طيب احنا هنتكلم بالنسبة لنظام الويندوز اللي هو هيكون شائع عند أغلب الأصدقاء يعني. نظام الويندوز هحتاج لابتوب أو كمبيوتر. الإمكانيات بتاعته هتكون كور اي 5 فيما فوق، يعني ممكن كور اي 5، ممكن كور اي 7، كور اي 9. بدءا من الجيل الرابع أو الخامس هيكون معدله كويس. بالنسبة للرامات بتاعته يفضل ان هي تكون من 8 جيجا وطالع، بمعنى اصح 8 جيجا، 16 جيجا، او 32 جيجا. كل ما زدنا كل ما زاد السرعة. هنحتاج مثلا هارد ديسك من النوع ال SSD، يكون مثلا من 256 500 1 تيرا. طبعا ال SSD اللي هو الهارد ديسك اللي هيكون الداخلي بالنسبة للجهاز دوت اللي بيتم عليه التسطيب بالنسبة للبرامج او الداتا. دوت حاجة مهمة، بحيث ان اخترت ال SSD دوت بسبب السرعة بتاعته عشان يكون سرعة الاستجابة كويسة. هنحتاج البروسيسور يكون مثلا 3.2 3.6 لغاية 4 4.2. ده طبعا هيكون كويس بالنسبة لي عشان سرعة الاستجابة بالنسبة للبلجنز وبالنسبة للبرنامج، وما يحصلش فيه تهنيج بمعنى أصح. طبعا لازم يكون موجود عندي كارت الصوت، ودوت شيء مهم جدا، لان كارت الصوت الداخلي بتاع الجهاز عادة ما بيكونش كويس او بيدينا الكواليتي الكويسة بالنسبة للتسجيل. في طبعا انواع كتيرة لكروت الصوت، وتختلف طبعا على حسب اذا كانت من الفئة المتوسطة او اذا كانت الفئة العالية. بالنسبة لعندي بخلاف كارت الصوت، في عندي المايكل كوندنسر والبوب فلتر بتاعه. طبعا في انواع كتيرة موجودة في السوق. في بيجي مجموعات زي مجموعة السكارلت ومجموعة البيرسونز. وفي طبعا بيجي بشكل فردي، زي مثلا مايكل رود ال NT1 وال NT2، من المايكات المحترمة جدا وتسجيلها كويس جدا. في عندي حاجات تانية زي المونيتور الخارجي، بمعنى أصح. طبعا دوت بيتراوح أسعاره بدءا من $250 فيما فوق، على حسب الكواليتي بتاعه والنوعية بتاعته، وفي نفس الوقت على حسب الإنش حجمه. بيبتدي من 3.5 إنش لغاية 8 إنش. طبعا في أنواع، بس بالنسبة للفئة المتوسطة في عندنا البريسونز، في عندنا الياماها. الفئة العالية طبعا عندنا الأدمز وعندنا الجينليك. كل واحد على حسب ما بيحتاج. في عندنا شيء تاني هنحتاجه، الهيدفون. الهيدفون مهم جدا لموضوع الميكس والماسترنج. اهم شيء ان الهيدفون يكون فلات. واهم شيء برضو بالنسبة للمونيتور الخارجي يكون فلات. ليه؟ لان احنا بنحط افكتاتنا وبنحط الفلاتر اللازمة، وأثناء الميكس وأثناء الماستر بنسمعها بطريقة معينة لازم تكون فلات، على أساس إن إحنا لما نحط الفلاتر بتاعتنا النتيجة بتطلع مظبوطة. كل الآلات بتكون مسموعة وبيكون في تفاوت بالنسبة للإيه، بالنسبة للتوقيتات والدنيا ديت. طبعا إيه، مش عايزين نطول عليكم كتير. برضو ملاحظة ال AKG من السماعات الكويسة. وفي عندنا
برو اوديو برضه شركة كويسة بتنزل سماعات. في عندنا بتاع دوت سامسونج، وفي والله بصراحة يعني حاجات كتيرة قوي موجودة. فهو القصة كلها في المجموعات برضه. السماعة اللي موجودة مع المجموعة بتاعت الفوكس رايت سكارلت، سواء بقى 2 اي 2 او سولو او لايت 2 اي 8 يعني. السماعة بتاعتها برضه كويسة. بخلاف كده نخش بقى في المضمون عشان انا طولت كتير في النقطة ديت. اول حاجة هنتكلم فيها هنحتاجها بعد ما جهزنا معدات الاستوديو بتاعتنا وظبطنا الديتيلز بتاعتنا. طبعا كارت الصوت بيكون لها تسطيب معين بالنسبة للسوفت وير بتاعها على نظام الويندوز، بنلاقيه موجود على الموقع، وفي فيديوهات كتير شرح طريقة التسطيب. المهم انا سطبت السيستم، ونزل عندي الفوكس رايت سكارلت دوت اللي هو السيستم بتاعه، وعملت له سيت اب. دلوقتي هنتكلم على برنامج موجود وبنستخدمه كلنا للإنتاج الموسيقي من النوع ال DAW. عندنا برامج كتير، منها أو أشهرها البرو تولز، وعندنا ال FL Studio، وعندنا كيوبيز، وعندنا الأبل تون، وعندنا السونار، وعندنا الأسيد برو، وعندنا والله هي البرامج كتير قوي يعني. بس إذا كنا نتكلم حاليا عن الحلقة ديت، وطبعا هيتم ان احنا هنذكر حاجات تانية كتيرة من البرامج ديت وطريقة التسطيب بتاعها، وهنستعرض المكاتب الكونتاكت، وهنقول برضو المكاتب الكونتاكت ديت ازاي نجيبها برضو بطريقة بسيطة. وظهر كده عندنا الوضع عامل ازاي. طبعا هو فتح لنا قوائم كتير، هنحتاج ان احنا ايه نرتب القوائم ديت. يعني مثلا ديت هنحتاج ان احنا نخفيها مبدئيا كده من هنا. دوت طبعا الميكسر بتاعنا اللي هو دوت، هنحتاج ان احنا ايه نخفيه. ديت هنحتاج ان احنا ايه نرتبها، لان ديت دايما اللي هتبقى قدامي اللي عليها اللاين، هنكبرها بالمنظر دوت. طبعا هنا هنستعرض ايه بالمنظر دوت، هنحاول ان احنا نكبر عشان يظهر لي التراك كاملا ويبقى الامور واضحة اهو زي ما احنا شايفين كده. كده التراك بالمنظر دوت، وهنا موجود زي ما احنا شايفين كده الالات اللي استخدمها هو في التراك كلها. زي ما احنا شايفين كده التراك اشتغل قدامنا، مفيش ادنى مشكلة في اي شيء، والامور مبدئيا كده بسيطة، واحنا اخدنا بس خلفية عن الموضوع بيكون ازاي. ودوت كان الفيديو بتاع النهاردة، واتمنى ان انا ما كنتش سببت ازعاج لاي حد، وباذن الله هنكون على تواصل في اي حد محتاج اي حاجة، وان شاء الله خير. مع السلامة.